فيك طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم. إذا أسخطت مولاك فما تقلق من ذاك، وإن أخفقت مسعاك تلظيت من الهم. وإن لاح النقش من الأصفر تهتش، وإن مر بك النعش تغاممت ولا غم. تعاصي الناصح البر وتعتاص وتزور، وتنقاد لمن غر ومن مان ومن نم. وتسعى في هوى النفس وتحتال على الفلس، وتنسى ظلمة الرمس ولا تذكر ما ثم. ولو لاحظك الحظ لما طاح بك اللحظ، ولا كنت إذا الوعظ جلى الأحزان تغتم. ستذري الدم لا دمع إذا